Alors السلام عليكم حبيباتي الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس، الله يباركم. Bon غادي نوريكم les modèles الجداد اللي دخلوا واللي بقاو فيهم اخر المقاسات malheureusement وما يزيدوش يتوفروا، برك باش الناس تاع الطلبيات اللي راكم تاكدوا في الطلبيات تاعكم تعرفوا واش كاين واش ما كاينش، خاطش les admins اللي راهم يريبوندو راهم من hors ولاية، les admins ما راهمش معنا من المحل، معناتها لازم يرسلوا لنا رسالة باش يثبتوا الطلب تاعكم عادة باش نثبتوا لكم حنايا من المحل، فهمتوا؟ Alors كاول موديل عندنا هاد le modèle، الله يسلمك حبيبي، عندنا هاد le modèle هذا، شوفوا لي le pantalon تاعه، voilà هادوك 8000 مدام، 8000 هادوك 8000. عندنا هذا يجي هكاك pantalon classique مع la chemise تاعه. هذا عندنا ك deuxième modèle اللي هو تاع la robe تاني، ما شاء الله فيه غوب وفيه la veste تاعه، فيه بروش تاني نوريه لكم bien. هذا تاني راه باقي فيه quelques tailles، les deux séries توالا حرز هذاك راه les deux séries توالا، فيه تاني ثلاث الوان، الاسود الملكي ها voilà، وعندنا le vert تاعه، عندنا le vert تاعه كيما هكا، le vert ها voilà le vert. هذا واقيلا فيه من 4 سنين حتى ل 12 عام، من 4 ل 12، فيه كاع les couleurs، فيه كاع les couleurs ها هما là même، حتى فيه ال marron تاعه، ال marron تاعه مشي تبان كبيرة، تلبس 12 تلبس حتى 14. ها ولا الموديل، ها شوفوا هنايا فيه بروش شباب وكاع شباب شباب هذا الموديل بزاف. Alors هنا عندنا ال deuxième modèle تاعه فيه حزام جاي كاع la robe simple وفيها doublure من تحت، ال tissu تاعها 850 هادو وداروا 8500. ها هما là فيهم وحده فيها الحزام وحده في ال simple، فيها ال marron فيها ال rose وفيها la grise، la grise ثاني شابه حتى 12 سنة. Bon عندنا le modèle هذا دوك نوريه لكم، عندنا le modèle هذا تاع la robe، تجي robe simple كيما هكا، ال tissu تاعها بارد تاع حجوبي ولا تاع الناس اللي تبغي تلبس حاجة مسطوره. فيه هادي la ceinture هكا، يجي فيها une veste jean كحلة هكا يا حوايج طاحت. عندنا الموديل هذا ثاني فيه بونطالون وفيه صحتها مدام، الله يحفظك عمري، الله يسلمك تصوموا بالصحة، الله يسلمك وميمسي يعطيك الصحة، مرحبا بكم عندي. شوفوا لي هذا، هذا ثاني فيه ثلاث ألوان، هذا ما كانش هدى، هذا ما كانش كاين في ال stock، صاي ما كانش في ال stock، هادو كملوا راهم في الكمال توالا. شوفوا كاين vert، كاين noir، كاين ال beige وال vert تاعه شابين بزاف. هادو اخر المقاسات كاع اللي قاسوهم هكا ما يبانش، بصح كي يتقاس يجي شباب. على واش يجي شباب؟ على الكاكات، كي تكون بنتك رقيقه يجي عليها هاد le modèle. مازال سامية، مرحبا بكم، كي راكم madame؟ Ça va لاباس؟ راني live، روحي معليش روحي عاود قولي لها شو خاصك مرحبا بك. وا راهم تحت وا قولي لي غير la robe، بالك غير la pression تاع التليفون. هما بدو يشوفونا. Bonjour. Ça va راني جاي. اي قولي لي غير الموديل تاع وقيله تاع الترك اللي فيها هنايا غوب هنايا محلولة. ماشي المحلولة اللي فيها. La veste skaï هذيك بازاش بصح. بصح معليش نديرو. ديري لي، حطي لي غير la commande تاعك، نوخرها لك direct. تاع الدراري هودي تحتها، كاين تحت عمري، ما هودتيش كاع. لا هودي راه من تحت عمري، راه من تحت، تخميش. مرحبا بكم. Alors هنايا البنات، هاد le modèle تاني اخر المقاسات كاين. هذا فيه crop top تاعه جين. هذا في l'âge 10، هذا l'âge 18، هذا 18. شوفوا لي هذا 18 حبه تاليه، كاين في 16، وعندنا هذا حبه تاليه اللي هي حبه تاليه في 16. هاي لا الحبة الاخرى في 16. كاع شفتوهم ملبوسين. نروحوا لتاع ال cow-boy، top modèle. هذا مستور شباب، فيه حزامه، فيه ليكات بيضاء، وفيه الجيلي تاعه كوبوي، فيه deux couleurs، فيه حتى 18 سنه، هذا حتى 18. هذا عندنا هذا تاني اخر قطع، فيه chemise. Oui، ماشي مشكل. Alors هنايا عندنا، سمحوا لي، راه عندي الغاش واني live. يا درا ها كاين ناس ما راهيش تلحق على ال live تاعنا. Alors هنايا عندنا ال 6 في 12، هادو ال vert، ال orange، باقي اخر مقاسات. وعندنا هذا اللي لبسناه القمر وسهام، شوفوا هادو توالا صح. شحال la taille اللي باقي؟ باقي 6، 6. هذا 6، وا 6، نيشان نيشان 6. وهذا كاين la dernière série من 6 روح، صاي من 6 روح حتى ل 12. Voilà، هادو داروا 850 حبيباتي. Voilà، هادو شابين بزاف، imperméable هبال. عندنا le modèle هذا، جيب لي ال bottes تاع برالا تشوف. عندنا le modèle هذا تاني شباب، هذا فيه شباب كلاسيك، روعه روعه روعه. فيه ال vert، فيه ال vert clair، فيه ال vert foncé، ياكو هذه هي. عندنا هذا le modèle تاع la Chine، شوفوا يجي البونطالون تاعها هكا وتجي معاه la chemise. هذا ما وريتها لكمش كاع، d'accord. هذا داير 750 البنات. ها voilà، شوفوا هنا عندنا هذه تاع les strass. عندنا le modèle اللي هبل كامل الجماهير وما وريته لكمش في الفيسبوك، اليوم راني نوري لكم فيه، اللي هو البرادا، اللي هو البرادا. درته لكم مع هاد le magnifique bottes copie originale. ها ولا برادا منا فيه la jupe plissée شباب، هذا بزاف، هذا روعه. فيه من 4. ها voilà، شوفوا، ها ولا برادا، انا طابع تاع برادا وفيه jupe plissée، وماريته لكم مع les bottes تاعه اللي هو هذا ال noir، هكا يجي هكا. هذا لبسوه للمانكا هو باش يبان، لبسوه مع ال bottes. Ça y est، في les mocassins عندنا هادو، شوفوا يتكاساو مع هادي، يتكاساو مع هادي. عندنا les bottes، شوفوا هاد البالونسياغا شحال شباب عليكم، شوفوا النقاوه تاعه بالونسياغا. عندنا les modèles، هذا باقي فيه غير 4، ثلاث حبات 4. كاين هاد le modèle طلعناه جديد، هذا شو هاد le modèle طلعناه جديد، les bottes simples في الشانيل. هذا الشباب بزاف تاني، فيه la chemise تاعه شانيل تجي هكا تتزير منا ومنا في les côtés، تتزير. Les bottes simples اللي تتزير منا في les côtés، تجي هكاك شانيل، فيها تطريز شانيل في le dos، ويجي البونطالون تاعها كيما هكا اليكو، البونطالون تاعها يجي هكاك. شوفوا شحال شابه هذه تاني، هذه في ال simple اللي يبغوا برك ال simple. اما باربي لا، مازال باربي في رمضان، première semaine تاع رمضان. واه هذا مع الصباط، مع الصباط ça se peut ديروها هكاك مع هيا لا حتى لهم هكا تجي شابه، هكا تجي شابه. قيسي لها مدام، ها 14 normalement فيهم تلبس، بصح جايين وافيين. عطيلها، عطيها في الكبير كاع. هنايا عندنا هاد le modèle، حبه التالية هذه 6، كاين حبه. Oui monsieur. يعطيك الصحه. Alors تاع البرادا دار 750 ensemble. زيد عندنا هاد le modèle هذا ثاني شباب، جاي simple. اللي يبغوا ال simple، ما يبغوش كارغو كبير ولا هذا، يجي هكاك ثاني شباب بزاف. ها voilà، هذا في ال rose وكاين في ال vert تاعه اللي هو هذا ثاني. قلت لكم كاين plusieurs modèles cargo اللي شفتوه على قمر وسهام، اخر المقاسات، c'est bon. هذا le modèle ما كنتش وريته لكم، هذا اللي هو pantalon مع ال crop top تاعه وفيه la chemise مطروزه هكا. هاي لها دورها، يجي كاع عريض وال boots اللي مع البرادا. دوك نوريكم. نروحوا ليك les vestes، les gilets. ها مالا هادو تاني راهم في الكمال حبيباتي. انا هنا كنت وعدتكم، قلت لكم غادي نجيب لكم quantité اللي غادي كاع تلحقوا عليها، والحمد لله les clients تاعنا كاع فرحوا والناس جدد معنا كاع فرحوا ولحقوا على la quantité هذه. شواله اخر المقاسات تاعها، معناتها ما يزيدش يتوفر، c'est bon. عندنا منا côté تاع les robes، هنايا عندنا les robes هادو تاع الجين بيهم ب les vestes تاعهم هكاك skaï. وعندنا هذه الحبة التالية تاع غوتشي منا ومنا. السلام عليكم، ça va؟ لاباس؟ هنا عندنا les robes تاع البروكار هادو، عندنا فيهم هادو تاني، عندنا هنا هادو les dernières tailles. عندنا هاد le modèle وغادي يزيدو يدخلوا ان شاء الله les robes. البنات شوفوا غير برك، راهم هنايا الغاشي، ما نجمش نوريكم. روحي يا عمري روحي. سمحيلي. غادي نكمل غير مع ال garçons. يا عمري كي زاد سبا، مساء الله. حكم الرادار بنتك. راني نكملهم غير ال garçons. Alors هنا عندنا les modèles اللي حطيناهم جدد غوتشي في ال noir وفيها deuxième couleur تاعها، deuxième couleur عبدو راه deuxième couleur تاع هادي. دوك نوريكم deuxième couleur تاعها. هاي ال deuxième couleur تاعها شابه. انا عجبني هاد اللقطة هادي. عبدو مكاش قدك خويا، الله غالب كاش كيفاش هي خاطر هادي الكلاسيك تجي مع تاني pantalon classique. عندنا تاني هاد le modèle اخر المقاسات فيه. كاين les modèles تاع ال garçons راهم كاينين، كاين في الفيرزاتشي، كاين فيه هذا، كاين فيه هنايا هذا جديد تاني حطيتها لكم دروك، وهذا حطيتها لكم اليوم. باقي حبه هذا ما كاش. لا عندنا هادو، عندنا هكا هادو les trenchs. كاين هذا الموديل تاني، هذا ال bleu ثاني. عندنا هادو، voilà شحال كيما هادو من 11,000. كاين غير هذاك تاع 12 هو وال trench هذا كملو.